نقول الحمد لله على السلامة. خلينا نعمل قهوة ونحضر اغراض القعدة كمان. كان بدي اعملها والله بس انتهينا بالفيديو. نحن عم نعمل فنحن خلصنا، ما في 5 دقايق اجوا. شو اسمه؟ ما لحقت، كان بدي اقوم بحضره مشان نقعد دغري. القهوة هاي الركوة الكبيرة عندي دواء، لأنه بتاخذ شي 6 فناجين تقريبا، الثانية بتاخذ 4، الأصغر منه شوي. خلينا نحط هاي القهوة، القهوة هاي طيبة كثير. انتو شو عم تعملوا؟ خبروني لشوف. انا ليش بحب احضر هدول كل الاشياء قبل ما يجوا مثلا لعندي الضيوف وهيك، مشان ما ضل قاعدة خلص بقعد فرد قاعدة. ولو في ماما مع يعني مع المدام، مع مرته لرفيق ريتشو، كثير كثير حبابة والله. هيك كترت قهوة، هيدي كبيرة ما كثير اخذها عيارة. فماما قاعدة معها عم يدردشوا كل ما يخلصوا دردشوا وانا خلصت كل شيء. عمل هلا قهوة. شو شفتوا الفلتر؟ ايه شفناه حبيبي. انتوا شراب عم نشرب، تشربوا من الحنفية؟ عم بشرب، عم بطبخ من ركن. خلص تعي شوفي، شوفي يعني على طلعي خزان. اوه الفلاتر، الفلاتر طلعوا اللي تحت الشوبه اللي فوق، الفلاتر اللي ركبنا اياهم ابو عدي بالفيلا اذا بتتذكروا، يعني طالعين من وزارة الصحة بقطر. ايه مو وزارة الصحة؟ ليكم مجلس الأعلى للصحة بقطر، المجلس الأعلى. ايه قطش ال story، اسف. مجلس الأعلى للصحة بقطر مطابقة للمواصفات الخليجية. في دفعة بدي انشر لكم اياها في كل الامارات، طولوا بالكم. هلا موصين كم جهاز ابو عدي موصين؟ جاينا بركة، جاينا بركة. ركبوا صيروا اشربوا من الحنفية وتحمموا، عن جد. انا موضوع المي كثير كثير ريحني بالطبخ بالحمام. تعالوا شوفوا لي هالشوفي، تعالوا شوفوا لي عم صور انا. شوفوا المي طبعا ما نزل شوي صفرة بعدين، بس شوي، هي هي شوي. نحن هلا نحن عندنا هون البايبات جديدة يعني. ايه بعد منطقة جديدة، منطقة جديدة بيطلع رمل اجباري. ايه شايفين؟ هي لو ما انحط هذا كان نزلت بشعورنا، كان بتأثر على الشعر، كان بتأثر والله، كان صلعنا. انا والله ارتحت مية الطبخ كان على طول هاي اكبس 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 فيها. كاسة قديش؟ ايه نسيت القهوة. انا والله كثير بالعكس من لما ركبوا الفلاتر كثير مرتاحة. في 3 فلاتر، واحد بالخزان اللي تحت، واحد بالخزان اللي هلا بس يوصلوا ابو عدي كم بدهم كم يوم وصلوا؟ وصلوا الفلاتر للتواصل ما شو. لا لا مع ابو عدي مباشرة. انا شوف مين بيشرب، انا ولا انت؟ انا بشرب عادي. شايفين المي؟ لا لا بالعكس. شايفين؟ لا انا عم بطبخ منها وعم نتحمى وعم نشرب منها وكل شيء. بربي ما بتذكرني غير بمية الجبل تبع شو اسمه؟ دركوش. دركوش. ايه ايه عم يروح هلا بس تاخذني على السوق مرتين. ايه بس اجدد الثلاجة لأنه اللي عندي صغيرة. عندنا كبيرة. نجيب قنان ازاز نعبيهم ونحطهم والله. دول امي وامك كانوا يعبوا قنان ازاز، في عندنا هاي البريل اللي بيجي مدام بس جبني حكي ما حدا. لا لا عادي المي. لا لا شوفوا هذا اللي نزل اول شيء. طمع على الفلتر ابو عدي، خلصينا اعطينا القهوة. هي عن جد ريتشو تراب. يي يي في هذا نزل طرطش شوي من ايه عادي اللي بينفض شو اسمه. بس هذا لو ما واحد يركب راح شعر وراح شعر. يلا رح اجيب لكم القهوة، استنى خليني احط الفننجيل شوي تشربوا على بدون فننجيل. عادي قهوة. أنا نسكب صينية للرجال ولأمي ولمدام كمان. هلا أنا ما بشرب قهوة، بس لما بروح لعند حدا خجلة بشرب القهوة. والله والله ما بقدر أشرب قهوة كثير، أنا بشربها يعني هيك مثل ما بيقولوا مسايرة. أوه. ما بعرف في وش شكله. ايوه تركت هون شوفوا لماما ولأم عدي، حطيت لهم فنجان orange، فنجان زهر. هون الشباب حطيت لهم. حطيت لهم خرزة زرقاء. okay بسرعة. ايوه بعد بيطلع فيها فنجان. عملت 5 فناجين. ايوه هاي خليني احطهم هيك. نجيب شي من الحلويات نحطه مع القهوة كمان. رح احط هاي 1 2، هاي الزهرية ما بأثر، وهدول هون. نفتح علبة الشوكولا. ثانية ناخد هي. بتعرفوا شو كان بدي اجيب اشياء كتير من لبنان بس ما لحقت. حتى بوسط البشير ما اكلنا. كثير لهون فرع بس انا ما بعرف، ما حبيته مثل بلبنان. لبنان حسيته اطيب. هدول ما بيصعبوا هيك. طيب خليني احط من نوع شوي اضبط. سوا بس طالعة كيف القهوة، بس رح احط حلو هيك. شايفين هاي الشباب طلعوا اجسام التليفون.